السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتنا، نعزيو الأهل تاعنا وخاوتنا في دولة تونس في الحادث تاع الدراجة اللي صرا لهم البارح في تونس. خاوتنا ماتوا زوج بدراجة البارح، ربي يرحمهم وإن شاء الله يكونوا من أهل الجنة. والله قلبي ولا يسطر. شفتوا الأم تاعي اليوم قالت لي مش حق عليهم كاع باه يفيلميو. اللي فيلمي تقول لك ربي يهديك، واللي بارطاجيتو فاني خوتي نحيو الفيديو من الفيسبوك ومن التيك توك ومن الانستغرام، امسحوه وفاصيوه خوتي. تخيلت يا صرالك حدث ليك اللي صورت واللي بارطاجيت، تخيل صرالك حدث ليك تقدر الام تاعك تشوفه والاب تاعك يشوفه، خاوتك يشوفوه، الاهل تاعك يشوفوه. والله صعيبة يا خوتي، لحقنا والله على الوقت كيما يقول لك الوقت المكشوف. ولات واحد مسكين يدير accident بالسيارة يصوروه، واحد تقطع رجلو يديروا له فيديو، واحد طير عينو يديروا له فيديو. والله خوتنا رانا مسلمين وعيب، والله عيب وعار. نطلب منكم خوتي اللي عنده الرحمة في قلبه والذرة تاع رحمه في قلبه يسيبريمي هذاك الفيديو خاوتي. هذا الوقت تشوفوا الام تاعو ويشوفوا الاب تاعو تعاودوا تحيوا لهم الجرح. والله فيديو كيما هذاك باه تشوفوه تايا ما كيما نقول لك ما نعرفه ما يعرفني ما والو، اقسم بالله ما تقدر تشوفوا الفيديو. نطلب لكم حاجة برك خاوتي، رانا في رمضان وعواشير، سيبريمي فيديو من الفيسبوك. وبارك الله فيكم وربي يحفظكم.